السلام عليكم. هنتكلم عن مصادر الإيرادات. ده البلوك رقم 5 أو القسم الخامس من أقسام نموذج العمل التجاري. طيب، إيه هو مصادر الإيرادات؟ مصادر الإيرادات أو الريفينيو ستريمز هي البلوك اللي احنا بنوضح فيه أو بنعرف فيه احنا منين هنحصل على الانكم بتاعنا أو الريفينيو بتاعنا. حتى لو انت في الإصدار الأول أو في الفيرجن الأول أو في الفترة الأولى من البيزنس بتاعك ما عندكش revenue streams او شايف ان انت مش هتعمل revenue streams او بس واجب جدا ان انت توضح ان later on revenue streams بتاعتك هتيجي منين. لان خلينا نتفق ان من غير revenue streams، من غير ما يبقى واضح انت هتجيب فلوس منين، البيزنس موديل ده فيه مشكله. انا احب اقول ان الدايره مش مقفوله، في تسريب في البيزنس موديل بتاعك. لازم تبقى الدايره مغلقه، ال9 بلوكات واضحين. منين هتجيب مصدر ايرادات عشان تمينتين البيزنس موديل ماشي ومستمر وبيكبر وبيكمل في نفس الوقت، عشان يبقى في انترست للشركاء وللمستثمرين ان هم يبقوا موجودين معاك في البيزنس موديل بتاعك. بشكل اساسي في نوعين من الايرادات او من اشكال الايرادات. النوع الاول الترانزاكشن ريفينيو، والنوع الثاني هو ريكيورنج ريفينيو. الترانزاكشن ريفينيو هو عباره عن ان المعاملات اللي بتتم لمره واحده فقط من العميل. بمعنى اصح ان العميل اشترى منتج معين او اشترى خط مني او اشترى حاجه معينه، فمش كل شويه بيشتري نفس المنتج ده معايا. فالترانزاكشن بتتم لمره واحده. تعال نتخيل مثلا، ناخد مثال مثلا شركات الاتصالات مثلا بتاعت الموبايل. فانت لما بتشتري خط فده ترانزاكشن ريفينيو، يعني انت بتبيع الخط لمره واحده، مش كل شهر العميل هيشتري منك الخط، بيشتري مره واحده بس. دي طريقه للريفينيو ستريمز، بس لازم يكون عندك ريكارينج ريفينيو. بمعنى اصح ان انت لازم يكون عندك ريفينيو، دخل مستمر جاي من مصدر مستمر. فمثال شركات الموبايل هو الدخل اللي انت بيدفعه العملاء على تجديد الاشتراكات الشهرية او الفواتير بتاعتهم. طيب، يبقى بالتالي عشان نبدأ بقى نحدد ايه هي الريفينيو ستريمز بتاعتنا، محتاجين نكون واضحين جدا جدا جدا. احنا اتفقنا ان في قيمة، شرايح عملاء، في قنوات، في كاستمر ريليشن شيبس. طيب، محتاجين بقى نحدد الريفينيو ستريمز دي هتيجي منين بالظبط، الفاليو اللي انا هقدمها دي. ايه بقى الريفينيو ستريمز دي هتيجي منين بالظبط في الفاليو؟ هل انا ببيع منتجات فهقدر اقول والله عن طريق برودكت سيلز او اسيت سيلز، ببيع اصول معينه، منتجات معينه، حقوق ملكيه معينه، ببيع ايه بالظبط؟ او بقدم خدمات مقابلها فلوس، فانا مثلا ببيع او بقدم خدمات بفلوس. هل انا ببيع حاجه مثلا حقوق ملكيه بيتم تاجيرها مثلا، او حاجه باشتراك شهري بسبسكريبشن فيز، مثلا ببيع سوفت وير معين بسبسكريبشن فيز برسوم اشتراك معين مثلا. هل انا ببيع او باجر اصل معين، باجر عربيه، باجر منزل، باجر ارض، باجر ماكينات، باجر. فيجب ان انا اكون واضح جدا الريفينيو ستريم بتاعي جاي منين. ده امر مهم جدا جدا جدا. هل انا مثلا مقابل كل ترانزاكشن بتتم بين 2 عملاء عندي فانا باخد فيز معينه مقابل خدمات، مع مثلا توفير البلاتفورم بتاعي او حاجه زي كده. يجب يكون في وضوح تام جدا في البيزنس موديل كانفاس بتاعي، انا بحصل على الايرادات بتاعتي منين. الايرادات اللي انا بعد كده هبدا اخش عليها في البلوك اللي جاي واقول ايه هي الريسورسز الرئيسيه اللي انا بستخدمها عشان اقدم اكتيفيتيز رئيسيه او انشطه رئيسيه عشان يتولد الريفينيو ستريمز دي. فلذلك عشان يستمر البيزنس موديل بتاعي او عشان يستمر البيزنس بتاعي، يجب ان انا اكون واضح ايه هي موارد الايرادات بتاعتي. لهنا احنا خلصنا كلامنا عن البلوك بتاع ريفينيو ستريمز، ونتكلم في الحلقه اللي جايه ان شاء الله عن الكي ريسورسز او الموارد الرئيسيه. شكرا.